من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله واشهد بأننا مسلمون. واشهد بأننا مسلمون. الله أكبر. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. وجاعل
اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إليه مرجعكم. والله خير الماكرين. وَنُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا
وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك مطلوب عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله وأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا وما لهم من وأما الذين والله لا يحب الظالمين ذلك مطلوب عليك من الآيات والذكر الحكيم
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. الله نعم ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إنما كان عيسى عند الله كمثل خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالى عليك على الحج عليك فقل تعالوا ندعو أبناءنا
دليل يا حاج الله. رحمة الله يا عليك يا استاذ. الله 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 الله. نعم. وما من إله إلا وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا نعم يا حبيبي.
ونرفع عليه ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده. أفلا تعقلون. أفلا تعقلون. أفلا تعقلون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما
وما كان من المشركين ما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوه وآمنوا به والذين والله ولي المؤمنين والله ولي المؤمنين والله ولي المؤمنين ما يغسل ولا يستنشق يلوح عشان يبقى النار يعني الكلام ده يرضى عليك يا رب ما كان يقول لك الله ما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوه وآمنوا به والذين آمنوا والله ولي المؤمنين من أهل الكتاب لو يطيعونكم
الفضل بيد الله
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من تأمنه بقنطار ومنهم من تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين صدق الله